طبعا احنا الان مستشفى الكندي. شوفوا وضعية المستشفى، كل من جايب له شرشف عود هاي الردهة مال العجل. هاي اخويا علاء، شوف وضع عود هاي مال العجل ما شوي يروح. هذا الكرسي ما موجود من عند العالم. شوف الوضعية، هاي مال فيروس كورونا، عدل مال فيروس كورونا. كل من جايب له فردة ومعلقها. والله دم على ابوكم يا ابو، حتى شرفكم اذا عندكم شرف. لا غيره ولا شرف، ولا عنده غيره على وطنه. التواليتات روحوا شوفوها، ماجدين تروح. اي هاي الدواليب عود مال المرة بالزناجيل، يعني افريقيا مو هالشكل. اذا افريقيا هم يجيبوا لك اياها، هم يعلقوا لك اياها هنا. اي هم اي ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. هاي يقول لك كافة الالوان خاطر ارتاح المريض. اذا ما تستحون ما تخجلون من الله ما تخافون. هاي وضعية مستشفى. عود من قاعدين نشاط بعد هذول الاخوان المتطوعين شباب خطيه ما لهم علاقه. وصل شوف السديه، لا حول ولا قوه الا بالله. هاي التواليت وهاي التواليت نظيفة إلهم. التواليت مال نظيفة. يعني حتى الطفل والأوساخ هاي المرضى لا يحجون. يعني علاوي الحلة. الله على شاربكم إذا عندكم شارب. شوف الحجي خطير. وينها اليونسكو؟ منظمة الصحة العالمية.